معنا نهج حياة جئنا تبصرة عن كل ضلال. أعددنا بضع رسالات. نحن في جمعية الدعوة بتندحة قسم الجاليات نستهدف 15 لغة للجالية الموجودة لدينا: الأردية والهندية والإنجليزية والفلبينية وبشتو وغيرها من اللغات. سجل لديك كتاب دعي الإنجيل يتكلم باللغة الإنجليزية. كم سعره؟ نحتاج 500 نسخة. وكتاب حوار بين مسلم ونصراني باللغة الفلبينية 1000 نسخة. نسعى برضا ولكي لا ننطفئ أهل كي نحيي فينا الآمال. نزرع قيما نمحي جهلا للجنة نسعى برضا. هات الكف يا مسلمنا لا تغرق فالدنيا زوال. فالغاية والهم الأسمى فردوس الرحمن ظلال. فردوس الرحمن ظلال. معنا نهج حياة جئنا تبصرة عن كل ضلال. أعددنا بضع رسالات تحمل نورا للأجيال. معنا نهج حياة جئنا تبصرة عن كل ضلال. أعددنا بضع رسالات تحمل نورا للأجيال. ميزنا الله